سلام بنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد. في هذا الفيديو البنات غادي نقدم معكم حلوى في القالب ديال المول العجيب، هذاك اللي صورت معكم في الفيديو السابق. بيان سور غنقادو بالكريم باتيسيير بنكهه الحامض، وغادي نستعمل الروح ديال الحامض ديال السيترون. بيان سور صافي بنات، اللي غادي نستعمل هما المقادير ديال كيكه عاديه اللي هما 4 البيضات، كاس سنيده، كاس ديال الزيت، خماره داك خماره بيضه، 2 خمارات حمرات وسميتو والدقيق بيان سور، ودانون بيان سور، زعما ياغورت باي نكهه وصافي. والدقيق بيان سور انا كندير اون جينيرال كندير 3 الكيسان ديال الدقيق. وبيان سور داكشي كيختلف على حسب الحجم ديال البيضه، بعض المرات يعني تقدر تزيد تقدر تنقص، سا ديبون. وصافي بنات، على بركه الله غادي ندير المقادير. انا هنا البنات بما انني باغا ندير كيكه اخرى غادي نخلط داكشي خطره وحده. غندير المقادير ديال 2 كيكات، نخلطهم خطره وحده، وديك الساعه نقاد هاديهم ونقاد كيكه وحده اخرى حتى هي معكم. انا البنات فقط ضربت المقادير، درت 8 البيضات خليهم يتخلطوا. هنايا غادي نضيف ساشي ديال خماره بيضاء، غنضيف كاس ديال سنيده ونخلط ونضانون. نحيد داك الماء اللي تيكون فيه، نجيب معلقه ونكمل. غادي ندير هنا 2 دانونات كيف لكم دايره الدوبل. بغيت ندير 2 كيكات، لا ما نخلطهم خطره وحده. صافي البنات، وهذا نخلط هادشي مزيان، عاد نضيف النكهه. هنا البنات غادي نضيف الروح ديال الحامض ولا نكهه الحامض، غنضيف غير شويه، راس معلقه، نضيف غير شويه، ما نكثرش باش ما تجيش عاوتاني مره. لينا السملينا سورتو بلي انا دايره كي قلت لكم كريم باتيسيير بنكهه الحامض. دابا غادي نضيف الزيت، غادي ندير 2 كيسان حيت قلت لكم دايره الدوبل. ونكملوا زعما التخلاط تحراك. دابا البنات غادي نضيف الخمارات، غادي ندير الدوبل، نديرهم معاه او ميم طون، وندير الدقيق ونديرهم معاه، يعني كنديرهم بزوج. خلط مزيان. نضيفو ها هو الكاس الاولاني. دابا البنات غنضيف الخمارات بعد ما كملت من الدقيق. دابا نضيف الخمارات، غندير 4 لان الدوبل. وهنا الفران دايره حتى يسخن من الفوق ومن التحت. بيان سور ملي غادي نرمي الحلوى غادي نطفيها من التحت، غادي نطفيها من الفوق، وغادي نخليها خدامه غير من التحت، العافيه غير من التحت. صافي ونحرك غير بشويه.
نبقى نحركو مزيان البنات الخليط. دابا البنات غنخويو الخليط، من بعد بيان سور ما دهنت القالب دهنتو بالزبده درتو زعما درت ليهم الدقيق من الفوق، نخويو بحال هكا نيت من الفوق. بيان سور ضركت عليكم ومبقى باين لكم والو. هذا راه فيه الخليط ديال 2 كيكات، دايره انا الدوبل ديال المقادير. نحاول نوزع الخليط مزيان. البنات غادي نرمي دابا الكيكه، ها هي خويتها في الخليط، دابا نديرها في الفران. كيما قلت لكم غادي نطفيو العافيه من التحت ونخليو العافيه نطفيو العافيه من الفوق ونخليو العافيه غير من التحت. دابا درنا العافيه من التحت باش طيب من التحت، عاد نطلعوها الفوق. صافي البنات نكمل باش نقاد معكم الكيكه الثانيه. وهنايا البنات غادي ندير لي مينيطار تحت ديال المولا عجيب حتى هما قديتهم بيان سور، درت فيهم حتى هما الزبده والدقيق، ونعمرهم البنات ونكمل معكم لا فيديو. انا دابا كنعمر فيهم. حاولوا ما نعمرهمش بزاف. صافي البنات هما عمرتهم، غادي حتى هما نرميهم في الفران، ومن يطيبوا غادي نشارك معكم الكريم باتيسير زعما كيفاش حضرتها. بيان سور انا عندي هذا لابودغ ديالها جاهزه، ونوريكم كيفاش كتخلط. الناس كما قلت لكم راني خلطت الخليط ديال 2 كيكات، غادي نستعمل هذا المول هذا كنت واخده نيت من المرجان، هو واحد المجموعه كيكونوا هما 3 على عقلتو، سورتو كيديرهم في هاد الايامات ديال رمضان وهذا وديال الاعياد، وكنت خديت مجموعه فيها 3. المهم بنات هنا الكيكه غندير هاد القالب ان شاء الله نشاركو معكم. صافي البنات اون فوا طيب ليا الحلوه غادي نشاركها معكم. البنات هنايا الكيكه طابت ليا حتى دوك ديال اللي مول العجيب حتى هاد الصغيورات. صافي بقى ليا نقاد دابا الكريم باتيسير. البنات هو هذاك الفورنو اللي كنت شريت اللي فيه 2 بيان سور 2 بلايص، دابا باينه لكم في الصوره غير وحده. يلا اول مره غادي نستعملوا معكم. بسم الله نشوف بعدا واش خدام ولا لا. البنات هنايا غادي نستعمل نستعمل الكريم باتيسير، غادي نقادها معكم. عندنا هاد النوع هادي من نكهه الحامض اللي هي بودغ تكون جاهزه، فقط كتخلطها مع الحليب. غادي نحتاج 2 معالق كبار من هاد لا بودغ هادي، مع 3 حتى 4 المعالق كبار ديال سنيده، ونزيدو عليهم نص لتر ديال الحليب ونخلطها مزيان. عاد نديروهم فوق العافيه ونجلسوا نحركوا فيهم حتى يولي الخليط يعني كيبدا يتماسك
صافي. وكتكون ديك الساعه الكريمه واجده. هنا غادي البنات نقادهم في هذا الفرن كي قلت لكم، هذا الفرن جديد اللي ما عمرني جربته. يلا دابا شعلته لقيت بلي يعني المهم خدام دايزه ليه العافيه. دابا نخوي الحليب. صراحه خاصني نخلط هادشي قبل ما نديرو فوق العافيه. نحاول نكحز هذا. نديرو هنا مستطرة الحليب بارد. صافي. هادي نعبر 2 معالق كبار. ديجا خدمت بها هبط لي شويه. ها وحده، ها 2. صافي. ندير دابا سنيده، ندير 3 معالق. وحده، 2، 3. نقص هنا من الحراره. هو البنات اوتوماتيكمون تيسخن تيطفى راسو كيعاود يشعل. نخلطهم مزيان. البنات مع باقي جديد عطات واحد الريحه، يمكن لك يتحرق داك الطبقه الفوقانيه مع عمر ما تستعمل باقي جديد. نعطيو التعليمات. صافي. دابا نوضعها ونبدا نخلط. هنايا درتها فوق العافيه، غنبقى نضرب فيها. كتبقاو تخلطوا فيها البنات بحال هكا حتى توجد باش ما تكورش. يعني الا خليتوها هكا كي نتوما ما بقيتوش كتخلطوا فيها كتضرب كتكور. سمحوا لي سمحوا لي. كتبقاو تحركوا فيه حتى تيغلى وكتجنس لينا هاد الكريمه. كريمه ديال الكريم باتيسير. البنات غنبقى نضرب فيها حتى توجد وانتم معايا. البنات هي بدات تتغلي، قربت توجد. كنتمنى يبانوا لكم دوك الفقاعات اللي راهم يتجالبوا. صافي نزيدها شويه مازال وصافي. وهي غادي تكون واجده. البنات هي الحلوه في النهايه ديالتها. هذه الحلوه اللي درتها في هذا القالب. الشكل ما بقاش كيبان ولا تتبان عاديه لانني زينتها بالفيرميسيل اللي ملون. دهنتها بالكونفيتور ديال هذه، بالكونفيتور ديال الشريحه وسميتو، ودرت لها من الفوق الفيرميسيل زينتها به. هنايا هذه هي الكيكه ديال المول العجيب. هي هذه جات زوينه، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها. وهادو لي ميني ديالها قديت غير هادو. الاخرين مازال ما درتش لهم كريم باتيسير ما قداتنيش انني ندير بها بزاف. يعني خصني نعاود ندير كريم اخرى. المهم قديت غير هادو باش نوريهم ليكم. وصافي البنات كانت هذه هي الوصفه ديال هذا النهار هذا. وكنتمنى البنات انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. والبنات الى عجباتكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتخليوا لي كومونتير بيان سور انكم تبارطاجيو لا فيديو ديالي مع الاحباء ديالكم الاصدقاء ديالكم. وما تنساوش ديروا لي ابوني بالنسبه للناس جداد وتفعلوا الجرس باش يبقاو يوصلوكم الوصفات ديالي. البنات خليت لكم الراحه، الى اللقاء.